صباح الخير. مع جوج ديال شحال ساعة دابا؟ 3 وعرفتي الشمس كتحرق. اه، الشمس حرق. شميشه زوينه. هذه كافي ديالنا كنجيو ليها تقريبا ديما، كاينه حدا الدار. صراحة كيديروا احسن café noisette اللي كتعجبنا حنايا، ما كتكونش خفيفة وما كتكونش قاصحة بزاف. شوف على شميشه شحال كتحرق، مع الجو زوين، معنا homme en face. Trop bon, le noisette était trop bonne. Avec un soleil comme ça, la mer, cadre magnifique. هنا جلسنا هنايا الجليسه باش نهضروا في المستقبل ديالنا وفي ال planning، وأوم دابا كيوجد يشوف شنو غنديروا في البرتغال، هو اللي كيتكلف فين غنمشيو وفين غنجيو. Ouais, on prépare le voyage pour Portugal pour vous montrer. Donc, beaucoup de choses à voir. Hein, femme? هو اللي كيتكلف بهذا الشيء. Comment tu vois ce programme pour Lisbonne, pour le Portugal? انا الصراحة انا عندي هدف واحد راك عارفه من البرتغال، والهدف الثاني هو السياحه، نمشيو ندورو. Bah, tu prépares tes jambes pour marcher? Comme d'habitude. Parce qu'on va beaucoup marcher, on va beaucoup visiter, on va beaucoup profiter, comme اكثر d'habitude. اطول trajet تمشينا هي في باريس وبرشلونه. Paris ou Barcelone, hein, on a fait les deux. Non, à Paris, chaque on a fois, marché à combien? chaque, 18 km. À chaque fois, ouais, Paris, beaucoup. On a fait Paris. فاش كنا في باريس راه تمشينا 18 كيلومتر في النهار، عرفتي تصوري؟ À chaque fois كانت عندنا 5 jours وخصنا نديرو كلشي، فتمشينا ديال بصح. À chaque fois qu'on voyage, de toute façon, on marche beaucoup, nous. انا كيعجبني نتمشى صراحه، ما عنديش Déjà, c'est bon pour la santé, on préserve. Et de deux, on peut voir beaucoup de choses. في عقلنا، مثلا, on prend le temps, on n'est pas obligé de se garer. Oui، كتكتشف. Donc, c'est très bien. C'est pour ça que j'aime bien. اليوم او ما خدامش، فقلنا وكيف عرفتوا، كيف تعرفوا دابا جونفي فاش كيبدا شهر واحد كيكونوا بزاف les soldes هنا في فرنسا، فغنحاولوا ندوروا دوره على كل magasin، نشوفوا كان شي حاجة مهمة اللي غناخدوها. وحاجه اخرى انا Qu'est-ce que tu as fait comme connerie, femme? Alors, explique-leur parce que alors, qu'est-ce que tu faisais? Raconte depuis le début. Tu دابا انا faisais بغيت quoi? بغيت ندير الحداقه، ياك؟ سمعوني سمعوني، الحداقه، علاش انا ما كنبغيش نحداق؟ كنحداق كندير شي زبله. نط شفت واحد الفيديو ان la machine à laver اللي كتديري فيها الحوايج كاين واحد اللعيبة لتحت كتكون على اليمين وعلى اليسار، كتحليها وبعد ما كتلقاي فيها الوساخ ولا كتلقاي فيها شي حوايج اللي كانوا في الجيوبه ووحلو تماك، ياك؟ انا حليتها، اول مرة في حياتي غنحلها وغنحداق وغتجيني هذه الفكره. مشيت حليت داك البلاصه، لقيت فيها 100 درهم. Oui, toi, c'est vrai, t'as trouvé. لقيت 100 درهم. واش بقات في جيب راجلي ملي كنمشي للمغرب ولا في جيبي انا؟ حيت انا نقول لكم هاد الحاجه، ما كنقلبش الجيوب. انا في القاعدة ما كنقلب الجيوب قبل ما نلوح في la machine، فديما كنلقى فلوس ولا كنلقى شي حاجه، كنقول تصبنوا، اللي عطا من عطاه. فاش لقيت داك 100 درهم، واخا اللي عطا اللي عطا، ولات بيضة الصراحه، بقاو فيها الارقام. ما عرفتش واش نقدر نبدلها ولا لا، حيت بقاو فيها غير ارقام، تمسحت كامله. دابا نوريها لكم. فانا حليت الغلاقه، ياك؟ حطيت داك 100 درهم، مشيت حطيتها تشمش، وعلى ما عاقلة في بالي لحت الغلاقه، الغلاقه اللي كتسد بها la machine، ياك؟ ديك الساعة ما اكتشفتش راني لحتها، تمشات ال 100 درهم اللي بقات فيها غير الارقام. غدوز مده، غدوز واحد السيمانه، حتى تقريبا من السيمانة للسيمانه كن lancer la machine، كدير البيوضه بيضين بوحدهم، اللوان بوحدهم. فغنلوح الحوايج، غنخدم الماكينة شويه، غنجي غنلقى الماء ضايع في الارض كامله، كنلقى الماء كيخرج من la machine من التحت. طليت من la machine لقيت الغلاقه ما كايناش، الماء كيخرج نيشان برا. Donc la conclusion, je vais faire une conclusion. Moi, donc les Algériens, ils brûlent les dirhams marocains, ils les déchirent, et moi, la mienne, elle est noire. Voilà. J'ai fait pas exprès. Exactement. Tu sais que tu es condamnable à peine de prison si tu retournes au Maroc. Ouais, mais j'ai fait pas Tu sais exprès. ça? دابا المشكل ماشي هو هذا. المشكل فين غنلقى داك السداده ديال la machine لتحت؟ فين غنلقاها وما كتباعش pièces détachées؟ ما كاينش. Donc الحل الوحيد Qu'est-ce qu'on va faire? الحل الوحيد هو خصنا نلقاو شي machine à laver قديمة اللي خاسرة وبغات تلاح وناخذ هذيك الغلاقه ديالها. حنا محتاجين الغلاقه، راك عارفه في فرنسا هنا راه ما تلقايش داك الشيء ساهل، يعني غنمشيو fourrière. Déchetterie. Fourrière. Déchetterie. Déchetterie. Déchetterie, c'est là où ils jettent tous les. غنشوفوا ولا قدروا يعطيونا داك الغلاقه، sinon ما عرفتش عندكم شي فكرة فين نلقاو دوك الغلاقه. هذه وحده من بزاف les conneries اللي درت. بلاتي، la connerie الثانية اللي يلا جيت سكنت معاه، ايوا عندنا داك ديال الشوايه اللي كنشويو فيها في البالكون. واحد النهار قال لي راسي اجي نقيها، حتى عرفتو كيبقى في هذاك les morceaux فاش كتشوي les steaks وداك الشيء، كيبقاو في هذاك الدهنيات، ياك؟ فانا قلت اجي نقي داك الشوايه، ياك؟ بغيت نقيها، شنو وقع؟ نحيت l'anti-adhésif وقت نقشت l'anti-adhésif اللي ما يلصقش وقت. انا درت حداكيت، قلت غنوريه الحداكه ديال المغربيات وديالي. انا شديت هذاك الشوايه، درت فيها واحد ال produit اللي قاصح بزاف، tu sais، Bang Bang noir، Bang Bang، راه عارفين هوني Bang Bang noir اللي كيحيد الوسخ، كيحيد حتى الجلدة يحيدها لك. درتها وشديت داك، عرفت داك الحكاكه اللي كتكون حرشه ديال الحديد ديال inox، وبديت نحك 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 نحك. Voilà. Elle a arraché l'anti-adhésif حمرا. ساليت، لقيت راسي قلعت داك، عرفتي واحد المادة كتكون في الشوايه كتكون كحلة باش ما يتلصقش، بحال قلتي كيكون لاصق باش ما تحيدش، باش ما يلصقش لك اللحم وداك الشيء. حيدت، بقات غير الحديدة ديال الشوايه. عرفتي شنو درت؟ كان ديك الساعة يلاه سالا الصيف، حنا كنشويو من الصيف، الصيف برا، وفي البرد كيكون البرد كندخلو. غطيتها، كاشيتها وخزنتها، قلت الصيف الجاي يكون داك الساعة نساها. بس من قلتها لي، قلت لي راه الشوايه اللي عطا الله عطا. Qu'est-ce qui s'est passé, hein؟ À cause de toi, on a passé un été entier sans barbecue, sans faire un seul barbecue sur la terrasse. Bravo. Voilà, ça c'est العمايل نتاع عفاف. Ah. من هذا الفعل كنتعلم انني ما خصنيش نكون حادقه. انا ماشي داك النوع اللي تقول لي كوزينتك. Elle a un mari qui achète et une femme qui détruit. وراه الصراحه، شوف، انا كنبغي نحداك، لكن مؤخرا راه ما عرفتش شنو وقع ليا، عندي واحد l'énergie صراحه. دوك les vitamines اللي كنت وريتو لكم راه ناضين، دوك les vitamines كنت وريتكم في واحد الفيديو خديتهم، كنت داك الساعة عييت وداك السو، وبصح واحد البنت قالت لي راه من l'implant. بصح مشيت عند الطبيب، قال لي راه l'implant هو اللي كيخربق لك الهرمونات ويعييك وداك الشيء. المهم ولات عندي واحد l'énergie. شنو كندير في الدار؟ كاع النهار وانا كندوز في داك الجفاف، داك سميتو جفاف à sol. Serpillière. جاب لي واحد ال produit ديال الارض فيه ريحه زوين وكينقي. Professionnel. ايوا وكل Monsieur propre. Monsieur propre professionnel. فيما كيدور كيلقى. ديما elle passe la serpillière 15 fois par jour. 15 مرة في النهار. آه. Elle voit une trace, تشوف une trace في القاع، elle passe. كنلقى trace واحد في الارض، كندوز الدار كامله. هادي مع ريحته زوينة ومع هو اللي كيعجبني، ولات عندي واحد l'énergie، فيما كندور كندوز ندوز. كنقول لي ما بلاتي، ما خاصكش تمشى دابا. كيقول لي راه عييت انا، كل مرة دوزيني الارض كامله، سارده النهار كامل وانتي سارده الارض. ايوا بغيتي مراحل كاع. علاش؟ Parce que tu veux marcher pieds nus avec tes nouvelles بغيت لا chaussettes. بصراحة ما جاب لي داك التقاشر اللي جاب لي، بغيت ديما الارض تبقى نقية باش نبقى كيعجبني نتمشى حفيانه بالتقاشر نيشان، ما كاين لا فانطوفه لا والو. فديما خصني الارض نقيها. باش نقي ال carrelage زاد، كيما نقيت l'anti-adhésif تاع الباربيكيو، نقي ال carrelage. ال carrelage يتحيد حتى هو. صح، الكوزينة بقات كما شفتوها pause، باقي ما زدنا شي حاجه. وصح دابا مشكلة اش وقع لينا، درنا داك étiquette noire، ياك؟ دابا الكوزينة كحلة ودرنا داك l'étiquette كحلة وعندنا واحد planche كحلة وكلشي كحل. فاش فكرنا في الاخر قلنا راه داكشي ما غيبان حتى حاجه، كلشي noir، يعني غنديرو LED lumière، غنديرو الضواو باش يبان داكشي وعلى الله يخرج مزيان. ولكن امتى غنديرو هادشي؟ واحد النهار اللي باقي ما عرفناش. المهم دابا نخليكم، غادي ندوزو النهار. دابا شربنا قهوة واحد الساعه. T'as payé le parking؟ اه والله لا عول عليا بكري. Je vais compter sur toi. حطينا الطوموبيل، بعد نص ساعة كتكون فابور، وقال لي مورا نص ساعة فكريني باش نخلص من التليفون نزيد. ايوا ما فكرتوش، دابا تفكرت خصني نقولها لي، ساعة هو déjà دارها. Profite encore un peu de soleil là, tant qu'il tape encore un petit quart d'heure. ما كانش عندي مع الشمس. عاد حنا في المغرب كيقول لك ديما الشمس راه مش مزيانه، الشمس غادا دير لك الشقيقه، الشمس خايبه. يعني كبرنا مع داك الشمس، خاصك تخبي منها. فاش اول مرة جيت ديما انا مخبيه من الشمس، دايرة بحال هكا، ديما الشمس دايرة بحال هكا ولا جالسة في شي ظل، ما كنجلسش انا في الشمس. ولكن ملي جيت هنا تعلمت انا الشمس زوينه، تحس بواحد antidépresseur, vitamine D. Antidépresseur, exactement. Le سمج, c'est beaucoup de حاجات positives, des vertus positives. يعمل antidépression. اليوم ما نسيتش la bague، درتها. Eh, t'as une belle bague, toi, hein, dis donc. Ouais. ولكن la bague راه قال لي غنبدلها، قال لي مورا دابا هو تزوج بيا ياك، ولكن قال لي غيجي واحد النهار غنعاود. نسيت ما قلتش لي، ويلي عاودنا قصة ديال كيفاش تلاقينا وما عاودتش لي قصه. عرفتي فاش مني يطلب مني الزواج نقل جيت نهزو من المطار، يلا جا للمغرب، جيت نهزو في مطار محمد الخامس. ايوا السيد ما غنتلاقى به هبط على ركابي وغيجبد الخاتم، وانا كنقول ليه ويلي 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 ما ديرش هادشي هنا، حنا ماشي في فرنسا. عقلتي quand t'as proposé la mariage, t'as sorti la bague et t'as fait la proposition, je te dis non, ne fais pas ça ici, ne fais pas ici, tu te rappelles? Ouais. خرج الخاتم وبغى يدير لي داك ال proposal mariage، وانا زعما نقول yes وداك الشيء. قال اخويا حنا في المغرب راه ما عندناش داك الشيء زعما. فقلت لها عرفتي شنو هو هاد ال proposal mariage اللي باغي ديرها، خليتها حتى لفرنسا. دابا راه هو واحد النهار قال لك غنفاجئك شي مورا 10 سنين ولا ما عرفت شحال، المهم انا ما عارفاش، باش ياكد انه ما ندمش على الزواج غيعاود يطلب مني تاني الزواج، وداك الساعة غادي يجيب لي خاتم اخرى. Je pense qu'on va marcher un petit peu vers le port de Saint-Laurent. Qu'est-ce que t'en penses, hein? Ouais. Hein? تمشاو شويه نستافدوا من الشمس. On va marcher un petit peu parce que شريت les rollers، في المغرب كنقولوا Ah oui. سكي. Ça, et هما يقولوا ski. المغرب ski. Le ski, Roller. c'est à la neige, le ski. C'est roller. pas. Roller، وغادي لكم فيديو كنتعلم les rollers. انا كنت في المغرب كندير les rollers واحد الايامات، من بعد ما بقيتش، ما كنتش professionnelle، انا كنتعلم دابا اوم غادي نعول Je عليه. pense que vous allez rigoler. راه خصني Vous allez rigoler là. C'est caméra. خصني نشري casque, non? Non, tu vas pas tomber quand même sur la tête. Toi, tu veux débarrasser de moi, Sur les toi. mains. ونقول لكم roller، شريت des protections كلشي بحال شي دري صغير، وغنعول على امي يوريني، حيت من بعد غادي نخرج بيه بوحدي، يعني غادي نعول. Après les rollers, si tu sais faire un roller, on ira faire la patinoire. Ouais، صراحة باغا ندير patinoire، باغا نديرها فيها glace، ولكن Une fois que tu sais faire ça. ما بغيتش نمشيو في الاخر ما نعرف حتى شي حاجة ونستقبل ما استافداش، فقلت غنبدا ال roller ومن بعد غندوزو لل ski neige. Patinoire. OK، بقى نخليكم معنا، الا شرينا شي حاجة غنوريها لكم. يلا خرجنا من الكافي، شوفوا هاد الناس اللي كيلعبوا. راجلي ديما كيقول لي جولف بالنسبة les pauvres، الجولف ديال الفقراء. ما زوينة الصراحه، خصنا نتعلموا ليها. Face à la mer, ouais, ils sont Face à la tranquilles, les mer. retraités, hein. ها oui، الناس ديال ال retraite يجيو يتمشوا هنايا ويلعبوا كرة حديدية. عرفتوا جينا واحد المول فيه هذوك المكازات اللي كلشي فيه بتخفيض. جينا هاد المول غيكونوا فيهم كاملين هذوك المكازات اللي غنحتاجوهم، فدخلنا دابا شي 2 سوايع او ما بغاش يخرج. انا دابا جيت قلت لي صافي انا غنمشي نتسناك في الطوموبيل وخليته هو. عرفتي واحد الجهد عنده مشكله، بغا ياخذ كلشي اللي غنحتاجو اللي ما غنحتاجوش. انا باغا ناخذ غير داكشي زعما اللي محتاجينو، اللي نقدروا نحتاجوه وصافي نخرج. هو لا، كيقول لك نقدروا نحتاجوه في المستقبل، وانا صافي راه مبقاش عندي واحد الجهد عنده. 2 سوايع 2 سوايع حنا من magasin ل magasin. غادي خدا بزاف التخربيق. غنوري لكم فاش يخرج، غنوري لكم. انا جيت الطوموبيل، صافي ما بقيتش قادرة نبقى واقفه. جيت نرتاح هنا في الطوموبيل، نتسنى حتى يجي نوريكم شنو خدا. Le Père Noël est arrivé. شحال خرج لك هاد الشاس كاع؟ Regarde tout ça, regarde. Ils font des soldes à moins 80%, jusqu'à moins 80%. Donc là, c'est vraiment intéressant. J'ai dévalisé le magasin. عرفتي. Femme, tu peux m'ouvrir, s'il vous plaît? دابا راه بقيت واحد نص ساعة دابا باش خرج هو. هاي tu mets ça، غنمشيو كارفور ياك؟ On va aller faire quelques courses à غنمشيو Carrefour. كارفور، انت غتدخل كارفور، انا غنوري شنو خديتي. Allez. OK.